السلام عليكم، وياكم كادر مركز المهندس. اليوم عندنا هاي جيب جراند شيروكي ليمتد 21 WL الشكل الجديد. طبعا هاي السيارة جابوا لنا اياها بيها مشكلة بال power steering، ال power steering مالتها قديم مفلش وشادي لها قطعة مستعملة وما مشتغلة عندهم. طبعا بعد الفحص والمتابعة تبين القطعة اللي جاي بيها ايضا بيها مشكلة، وهاي الموديلات اللي طبت حديثا. طبعا اي قطعة تبدلها بيها اذا ما تبرمجها على السيارة، تعرف على ال body control، ما راح تشتغل ولا يجيها ايعاز. طبعا بفضل رب العالمين وتوفيقه بلغنا صاحب السيارة انه يجيب لنا غير مشط ستيرن على نفس ال part number القديم. هذا الموضح امامكم. طبعا حاليا رابطيه على مود فحص. هاي رجعنا شغلناه مثل ما تلاحظون، هاي حاليا على الكهرباء دا يشتغل، يعني مو ميكانيكي، اكو مساعدة كهربائية من هذا ال gear box الكهربائي هنا. ايضا بعد بيها نقص عقول راح نعوضها ان شاء الله ونبرمجها وترجع السيارة على وضع الوكالة. تحياتي.